يا مرحبا واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. بنات، بداية روحوا جيبوا اعملوا فنجان قهوة. بعرف اللي حيتابع هذا الفيديو هو يا امرأة يا انثى. فالمهم طبعا هذا الفيديو خصص للامهات، للبنات، للصبايا، اذا كنتي انثى هذا الفيديو لك على العموم. فقبل ما ابلش بالعنوان الموضوع الرئيسي اللي انا حابة احكي فيه، حاحكي لكم عن شغلة. بنات، شوفوا هالفازة بربكم، شوفوا هالفازة انتوا شايفينها؟ شوفوا الشكل. لحظة، ما حابة أركز عليها. شوفوا، هي فازة مكسورة، حرفيا مكسورة، وراجعين عاملين منها فازة. يعني فهم راجعينها مثل ما كان، بس هن شايفينها انه قطعة حلوة. بس بصراحة صار لي هي القطعة عندي اياها اكتر من 3 سنين وما عم بستخدمها ابدا. زادتها بالمستودع، ما عم شوفها قطعة حلوة، ما عم بقدر احطها على الطاولة لاستمتع بجمالها. بصراحة بفضل الفازات النقية والسادة الكريستالية اكثر من فازة مكسورة ومترممة من جديد. بصراحة منظرها ابدا ما له مريح بالنسبة لإلي للعين. ما بعرف انتو كيف حتشوفوها. فحبيت احكي لكم عن موضوع قبل ما بلش بالموضوع الرئيسي. كتير من الاحيان طبعا كلياتنا بنكون محيطين بعلاقات مع الاهل، مع الرفقات، مع الزوج، مع كل شيء. فاحيانا العلاقات بتنكسر، اوكي؟ ففي شغلات بتنكسر جوا الانسان، كلمات بتجرح، ففي شغلات بتنكسر جوات البني ادم، بس مستحيل انها ترجع مثل ما كانت. اوكي، صح، تتصلح. هي القطعة هي مثل ما كيف بدي لكم، هات مثال واقعي. القطعة مكسورة ومتصلحة، بس رجعانة مثل ما كانت؟ لا، ومستحيل ترجع. مستحيل، بتحداكم حدا يرجع لي هي القطعة مثل ما كانت. مستحيل ترجع مثل ما كانت إلا في حال يتم إعادة تصنيعها، أوكي؟ هاد شي تاني. بس القطعة هل حترجع مثل ما كانت؟ لا، هي متصلحة ونفس الشكل، نفس الهيكل، بس اطلعوا إذا حط فيها مي هل حتعطيني النقاوة يلي كانت هي على أساسها قبل ما تنكسر؟ أشوف نقاوة المي وكل شي فيها؟ لا، مستحيل ترجع. اللي بنكسر، خدوها قاعدة بحياتكم، كل شيء انكسر مستحيل يرجع مثل ما كان. مستحيل. بتصلح ايه بس ما برجع مثل ما كان. اوكي، فحبيت احكي لكم عن هذا المثال الواقعي اللي عندي اياه. وبالصدفة كنت عم بحبش بالمستودع، قمت لقيته، قلت خليني احكي لكم اياه. حسيت انه شيء مهم لا نفهمه. المهم خلينا هلا بالموضوع الرئيسي. بنات، ليكو في صبية بعثت لي طبعا في فيديو انا كنت منزلته عن تنظيم الوقت. كتير اجاني تعليقات، كتير اجاني من امهات: لينا عم نحس انه نحن ما عم نعمل شيء، نحن بالبيت وهيك، من هالامثله. بس اقرب تعليق يعني من فتره قريبه اجتني، وعدت الصبيه اني حاعمل فيديو خصنص بحكي فيه عن دور المراه يلي بصراحه اللي ما بتشتغل. اوكي، لانه هي طلبت مني حصرا هالموضوع. كاتبت لي: حبيبتي، نبي موضوع الام الغير عامله، يعني متخرجه بكالوريوس وعندها اطفال لكن لم تحصل على عمل. احيانا كلام الناس يعمل عليها ضغط، وانه ايش ما توظفتي، ليش ما تشتغلي، يحسسوا الام انها ما لها دور، وانه دورها مش مهم وما لها قيمه. بليز، موضوع مهم، انتظرك. حبيت، انا من السعوديه وانا بحبك كتير. ورديت عليها ووعدتها اني حاعمل فيديو كامل، فيديو خصنص، ما فيه لا فلوجات ولا روتينيات ولا شيء، بدي احكي عن هذا الموضوع. بنات، امهات، صبايا، اي حد عم يشوف الفيديو، بدي اقول لك شغله، انه هذا الشيء، انك تكوني، انك تحسي بانه لك قيمه ودور بالمكان اللي انت فيه، بالمجتمع اللي انت فيه، هذا الشيء بينبع منك من جوات قلبك. يعني اكيد اذا انت كنتي ناطره انه حدا يجي يحكي لك انه انت واو، انت لك دور، انت عملتي انجاز كتير مهم، انت عم تعملي وعم تعملي، مستحيل حدا يجي ويحكي لك هدول الكلمات. اوكي، فانت من جوا اذا ما تغيري نظرتك على حالك وعلى قيمتك، فمستحيل حدا تاني يجي ويغير هي القيمة عندك. فانا بشوف بصراحة، ليكم انا بشوف بما انك انثى، بما انك ام، بما انك امرأة، فحتما انت لك دور كتير عظيم بهالكون. فخليني اقلكن اقرب مثال. اوكي، ابسط مثال، البيت فيكن تقارنوا لي بيت فيه بنات مع بيت اغلبهم شباب ما فيه بنات. اوكي، حتلاقوا البيت اللي فيه بنات فيه روح. هذا ابسط مثال. والبيت اللي ما فيه بنات ما فيه روح، عن جد ما فيه روح. انا عن نفسي وقت اللي كنت بنت، لما كنت روح على بيت فيه شباب مثلا ما يكون فيه بنات او شيء، ما كنت ارتاح فيه. ما فيه شيء هيك، لا الوان بالبيت، ما بعرف، ما فيه هيك. والبيت كنت روح على بيت عمتي كان عندها بنات، كنت كتير انبسط.
ليش بنات وغني وبتعرفوا عن جد والله العظيم كليا مختلف. البيت اللي فيه بنات عن البيت اللي فيه شباب. فأنتم متخيلين انه المرأة بحد ذاتها هي بتعطي روح للمكان اللي هي متواجدة فيه. هذا أبسط مثال. لسه عم بتقولي ما عندي دور، ما لي قيمة. فما بالك هلا ليكم أقلكم شغلة، الأمهات العاملات. أنا اشتغلت قبل هلا بفترة، اشتغلت دوام كامل لمدة شهر كامل، والحمد لله انفصلت من الشغل، الحمد لله اجت منهم وما اجت مني. واشتغلت حاليا عم اشتغل، صار لي تقريبا خلصت 3 شهور عم اشتغل بدوام جزئي. بنات الفترة اللي اشتغلت فيها دوام كامل انا انهرت. فحرفيا انا بدي اعطي تحية لكل امرأة عم تشتغل دوام كامل وقادرة انها تدير بيتها واولادها. اقسم بالله العظيم هيك بدي احطها بمكاني برواز، بدي احطها، لانه هذا الشيء ابدا مو سهل. والامهات وقت اللي بالفتره اللي انا كنت بالبيت، طبعا اقلكم شغله، الام نحن الفرق بيننا وبين الرجال، والام اللي بالبيت تعرفي انا وقت اللي كنت عم بشتغل ما كنت قادره اني ادير البيت. فالبيت كان كليا مهمل، كليا مهمل. كنت اشتهي ريحه الطبخ تجي من البيت، ما كنت قادره اطبخ. فانا حسيت بقيمتي قبل حتى اولادي العيله اللي بالبيت حسوا بالنقص، انه لا انا كان لي دور كتير كبير بالبيت. صح اشتغلت بس بالبيت اهمل، عرفتوا كيف؟ كيف بدي اقارن بيناتهم؟ يعني الام، في امهات بيقدروا يعملوا هالشغلات، طبعا بيكون عندهم طاقه. انا من الاشخاص اللي ما عندي طاقه اشتغل دوام كامل ودير البيت. فالامهات يلي مخصصين لهم دور كامل، ربات بيوت بالبيت، عم بيقوموا بالاعمال المنزليه، بالطبخ، بالجلي، بالتكنيس، فهذا البيت حرفيا هذا الدور اللي عم بتقوم فيه كمان بمثابه الدور الام العامله، وعلى اضعاف مضاعفه. لانه المرأة العاملة هون عم تشتغل 8 ساعات بتجي على البيت، هون المرأة عم تشتغل على مدار اليوم كامل. فأنتم متخيلين؟ فنحن بجوز أقلكم في فرق بالمجتمعات كمان. هلأ المجتمع الغربي، أنا هون مثل ما أنا شايفة بأوروبا، المرأة اللي بتشتغل حرفيا بتجي على البيت ما بتعمل ولا شيء. عن جد ما بتعمل ولا شيء. يمكن وغير هيك زوجها كتير بيساعدها، الشريك معها أو الرفيق بالسكن بيساعدها بشكل لا يعقل، بكل التفاصيل بتشارك. يعني اذا هي طبخت هو بيجلي، اثنيناتهم بتشاركوا بالادوار. بس اقلكم شغله غير هيك، واذا هي طبخت يعني واو واو واو، هي عملت شيء كتير عظيم. بس نحن بالمجتمعات الشرقيه، فالتفاصيل اللي نحن بنعملها مثلا تنظيف البيت، الطبخ، الحلو، الغسيل، يعني هدول الشغلات بنشوفهم انه امور جدا بديهيه، يعني شغلات عاديه صايره، يعني مثل كانه عم تشربي مي، بس هي ابدا ما لها هيك. هي هذا الشيء نظرتنا بنظر الشرق، يعني الانسان الشرقي هيك بس، ولكن بالعالم كله هو مختلف تماما. ما عرفتوا كيف؟ لهالشي عم اقول انه انت نظرتك للشيء اللي عم تقدميه، دورك انت. هلا انا بشوف، ما بعرف كيف بدي اوصل لكم الفكره، ان شاء الله تكونوا عم تفهموا علي. بنات، في عندي بدي اعطيكم امثله. عندي رفيقه بالشغل، مرة عمرها 50 سنة، عندها جارة سورية عاملة جبنة، بتعمل جبنة بالبيت. بعثت لها صحن لها، اجت لعندي قالت لي لينا عندي جارة سورية عم تعمل جبنة بايديها. انتم متخيلين؟ يعني انه هي شايفة عظمة الشيء اللي عملته. قال عم تعمل جبنة بايديها وعندها 5 اولاد. فانا كوني شرقية بشوف انه صح انه عادي، بس هي كتير عاطية للموضوع قيمة كبيرة. فنحن الشيء داخلنا، عرفتوا كيف؟ فانه انت الشيء اللي عم تعمليه والله العظيم شيء كتير عظيم. لما بتحملي الفرق بينه وبين الرجال، قالكم شغله كمان، المرأة بتهتم كتير بالتفاصيل. المرأة بتنظف البيت بأدق التفاصيل، بتدير البيت، بتغسل، بتكوي، بتحمم، بتطبخ، يعني قادرة تعمل كل هدول الشغلات. انتم متخيلين؟ ما عدا تربية الأولاد، هذا شيء تاني، هذا شيء تاني كليا. انتم متخيلين ام تكون عم تدير بيت كله، مديرة البيت عم بتدير، ربة المنزل، يعني هذا البيت كله مثل كأنه الشركة وهي ربة الشركة، فهي عم بتدير كل أمور هذا البيت. عرفتوا كيف؟ فهو موضوع أبدا مو سهل، ما تستهينوا بهالأمور أبدا أبدا أبدا، ما تستهينوا فيها. فوالله العظيم، فانك تكوني على فكرة. وقالكم شغلة، الأمهات هون لما بأوروبا لما تقولي إني أنا ربة منزل، عندهم شغل والله العظيم، بيشوفوها شغل. انا ربة منزل، عم اربي الاولاد، عم ادير البيت، هن عندهم اياها شغل.
حرفيا. يعني ما بتطلعوا نظرة دونية للمرأة اللي ما عم تعمل شيء بالبيت، بالعكس نحن عنا هيك الشيء، الخلل بتفكيرنا والله العظيم بتفكيرنا. لهالشيء قلت لك من بداية الفيديو هذا الشيء منك انت. لما بتحسي انك عم تقدمي شيء، مثلا وقت اللي هالولد عم تديريه، الام عنا مثلا الولد بيمرض، نحن بندير بالنا عليه، بندرسه، بنحممه، بنطعمي البيت، نهتم الفطور الغداء العشاء. يعني اكيد ما عم نجيب خادمات يجوا يعملونا كل هدول الامور. اوكي، فهدول بحد ذاتهم قيم، هدول بحد ذاتهم ادوار انت قايمه فيهم، ادوار عم تقومي فيهم، فانت مستقله بهذا الشيء. فهذا الشيء مثل ما قلت لكم انا كمان كان تفكيري مثلكم قبل، بس الحمد لله اني قدرت اغير تفكيري. هذا الشيء مثل ما قلت لكم ما حدا حيجي ويقول لكم انت الك دور وهيك مالك قيمه والك قيمه، لا. انت اذا ما قدرتي تشوفي انه انت قيمتك عظيمه ودورك كتير كبير بالمكان اللي انت متواجده فيه، فما حدا حيجي ويقول لك انت هيك وهيك. وما تستني حدا يجي يقول لك اصلا انه انت الك دور ولا ما لك دور، انت هيك وهيك. كونك ام اصلا عندك دور، كونك ام عم تربي طفل. عنا باوروبا اول 3 سنين بحياه الطفل مستحيل تشتغل المراه، هون مستحيل تشتغل، بتقعد بالبيت فقط اسمها كيندر بترويونغ، عم تعمل كيف بدي لكم رعايه الطفل. 3 سنين بتاخذهم اجازه من العمل، بتقعد. اوكي، بعد 3 سنين بعد ما هالولد يكبر شوي، مثلا بخف العبء على الانف، بتحطه بالروضه لمده 4 سنين مثلا، 4 سنين وهيك، ايه بتحطه بالروضه، فبخف العبء عليها. بيكون فيها يا اختيار انها تشتغل، او اغلبهم بيشتغلوا مثلا بالبيت او حسب، او بيشتغلوا تالسايت يعني دوام جزئي 3-4 ساعات باليوم، بيعملوا هيك، يا بيضلوا بالبيت اذا كان عندهم اكثر من ولد بيضلوا بالبيت. وغير هيك والله العظيم، فمثل ما حكيت لك ما عم بحكي كتير كتير كتير، اقلكم كون انه القيصر كاظم الساهر بحد ذاته، بتعرفوا شو حكى؟ يعني بوحده من مقابلاته حكى انه وقت اللي بده يطلع على المسرح انه بيعرف انه يلي عم بيدير الحفله تبعه رجل بيكون كتير متوتر وكتير، هاي الحفله بتطلع بشكل فوضوي وعشوائي كتير، بس لما الاداره تكون انثى بتكون اجمل، ورتابه الحفله وتنظيم الحفله بيكون جدا مرتاح منها وجدا يعني رضيان عن النتائج. يعني الحفله بتطلع بشكل مبهره. فعرفتوا كيف؟ فانتم متخيلين ان احنا التفاصيل اللي بنعملها فما بنحس عليها لانه جزء من شخصياتنا. فهلا الرجل بيهتم بالنتائج اكثر، بس الاناث بيهتموا بالتفاصيل اكثر. يعني فيكم تقارنوا لي انه الشغل مرة عم تعمله، مثلا بيت مرة عم بتنظفه وبيت رجل عم بينظفه، حيكون في كتير اختلاف. البيت اللي تم تنظيفه من قبل رجل هو بشكل عام ترتب وتنظف، بس مو مثل نظافة وترتيب يلي المرأة بتقوم فيه. يعني المرأة مثلا الزوايا بتمسحه على الغبرة بالتفاصيل الصغيرة، عرفتوا كيف؟ بتعمل كل هدول الأمور. بس الرجل يمكن يكنس ويمسح وخلاص صار نظيف، خلاص النتيجة اللي بتهمه. بس المرأة بتهمها التفاصيل أكتر من أنه يهمها النتيجة العظمى. فحابة أقول لك شغلة، المهم مثل ما قلت لكم، انت كونك ام، كونك انثى، لك دور كتير عظيم، وما تستهيني ابدا بالامور اللي عم تقومي فيها ببيتك، ان كان بالترتيب بالتنظيف بكل هدول الامور. بكفي انك مريحه لما زوجك او اولادك يرجعوا على البيت يقولوا يشوفوا البيت بالرتابه ويشوفوا اكل سخن. هذا بحد ذاته يعني لو تتخيلي انت برا البيت ويدخل البيت فوضى وهيك شيء، فانت مغيره البيت كليا. عرفتوا كيف؟ عاطي روح للبيت لبين ما يجوا. هن لك دور انك تخليهم يرجعوا على البيت ويرتاحوا بالبيت، البيت يكون نظيف، في طبخ دافي. يعني انتم متخيلين هاد قيمه كتير عظيمه والله العظيم. انتم يعني نحن كلياتنا عم نقوم باشياء عظيمه، دورنا كتير كبير. كونك ام انت عظيمه، كونك امراه انت عظيمه، كونك انثى انت عظيمه. لا تستقلي بالشيء اللي انت عم تعملي فيه، ما تستقلي بالتفاصيل يلي عم بتقومي فيها بالبيت ابدا، ما تستهيني فيها. هذا الشيء نابع اذا انت ما تغيري تفكيرك عن حالك عن دورك، ما حدا حيجي ويغير تفكيرك. فمثل ما قلت لك هذا نظرتك على حالك من جواتك بينبع، انت كيف بتشوفي حالك. هلا انا مثل ما قلت لكم كنت قبل تفكيري كان مثل هي الصبيه اللي بعثت لي، بس ولكن بعدين اكتشفت لا، انا الاشياء اللي بعملهم بالبيت لهم دور كتير كبير، اللي حتى لو اقعد بالبيت واعمل بالاعمال المنزليه انا الي دور.
فهذا الشيء من جواتك انت بتحسي فيه. بنات والله العظيم انا بالاخير بدي ابعث لكم قلوبات وحب. وبدي لكم شغله قبل ما انهي الفيديو. فانتم متخيلين لسه امهاتنا قبل كانوا يربوا 4 5 اولاد 6 اولاد، كانوا يقوموا بكل الاعمال المنزليه، وكانوا يمونوا المونة بحد ذاتها. نحن الحياة حاليا كمان كتير سهلة بالنسبة لنا نوعا ما بعصر السرعة وهيك شيء، عصر التكنولوجيا، فعصر الصناعة، فكتير الحياة سهلة نوعا ما. بس قبل لسه الأمهات قبل صح ما كانوا يروحوا يشتغلوا، بس الاشياء اللي كانوا يعملوها بالبيت والله العظيم يمكن انا حاليا ما بقدر اعملها، مثل يمونوا يعملوا دبس فليفله. انا امي كانت تعمل هدول الشغلات كلهم، دبس فليفله، دبس بندوره، لك دبس الرمان، لك هدول يعملوهم على ايديهم، ما في معامل يشتروا جاهز وهيك شيء ما كان في. فعرفتوا كيف مربيات يعملون كلهم الشغل بيتوتي على ايديهم، يقعدوا يشتغلوا. لسه عم بتقولوا لي نحن قاعدين بالبيوت ربات منزل ما عنا دور؟ والله العظيم يعني الشيء بتفكيرنا بمخنا بعقلنا نحن لازم نغير تفكيرنا عن حالنا وعن دورنا. فبدي اقول لك بحبكم كثير، بدي اقول لكم كل حدا كل صبيه شاف الفيديو لحد الان بحبكم كثير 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 كثير. انا كل امراه كل انثى كل انا بعشقها والله العظيم. كل شيء عم تعمله بالاخص الامهات الغربه بحطهم فوق راسي والله العظيم، لانه بعرف انا كوني ام هون لحالي، بعرف الام بالغربه شو عم تعاني. بحبكم كتير والله العظيم. فلا تستهيني بحالك، ودايما لا تخلي الاشخاص اللي مقابلك يقللوا من قيمتك، لانه خليهم يحكوا اللي بدهم اياه، بس ما تخلي هذا الشيء. حطي من هون طالعي من هون، ما تخلي هذا الشيء ياثر عليكي. اوكي هاي نظرتك، احكوا اللي بدكم اياه، ما عم بعمل شيء ولا شيء، انا بالبيت مرتاحه، اوكي هاد نظرتك، بس انتي شوفي حالك غير. اوكي انت بينك وبين حالك عادي قولي انا عم دير هالبيت كلياته، عم امل، عم رتب هدول كلهم اعمال، هدول عم دير بيت واولاد لحالي. فهي مهمه كتير عظيمه. فبحبكم كتير كتير، وانطروني بفيديوهات جديده. بتمنى هالفيديو طلع من القلب، يوصل للقلب. وشاركوا هذا الفيديو مع كل ام او مع كل انثى او مع كل امراه انتم بتعرفوها حتى يسمعوا هالفيديو. بحبكم كتير، وانطروني بفيديو جديد. باي.